مازلني نحكي على الذنوب والمعاصي اللي كنت نديرهم في الجاهليه، يعني قبل ما نتوب. رساله الينا جميعا يا اخوان، اياك ثم اياك ثم اياك، واحذر ان تخبر الناس عن المعاصي والذنوب اللي كنت تديرها قبل ان تتوب. خلاص كنت تدير، تبت، عافى الله عما سلف. ما تحكيش حياه الجاهليه والشقاء اللي كنت عايشها. كاين بعض الناس يفتخر وتشوف انا كيفاش كنت وكيفاش كنت ندير. يا اخي اتق الله، عباك على راك وقعت في 3 محظورات، في 3 معاصي كي تبدا تجبد الباسي. خلاص عافى الله. جيدا انك وان تبت منها الناس ما ينساوهاش، كي راك تزيد جاي وتفتخر بها. حتى لو كانت تبت الناس اللي ما ينساوهاش، زيد. المعاصي ليست مجالا للافتخار، ماشي مجال باش نفتخر بها. انا نفتخر بالصالح تاعي، بالرجوله تاعي، بتمسكي بالدين، ماشي بالمعصيه. وتزيد تقول راني تبت وتحكي حياه الشر. 2 ليست مجالا للافتخار. زيد الناس لا ينسونها وان تبت. 3 النبي عليه الصلاه والسلام قال في الذي يفتخر بالمعاصي، قال كل امتي معافى، ربي يعافيهم غير واحد الا المجاهرين، اللي يتجهروا بالمعاصي، يبينوها ويحكوها، وربي يسترها عليهم وهم يفضحوا في انفسهم. فليحذر الذي يتكلم عن المعاصي. الماضي ذهب وانقضى. افتح صفحه جديده بينك وبين الله عز وجل.